Alors السلام عليكم الاخوان، اخواتي، ما ديوش على هاد تريكم تقوب، رانا في الخدمه. المهم الخبر الغير العاجل، لان فهمتيني الناس سبقات لهاد الهضرة هذه، ولكن بحكم الطبع ديالي انا كنفضل تكون المصداقيه، ما كنبغيش نلوح شي حاجة قبل ما نتاكد منها يعني بواحد النسبة عاليه. كما عرفتوا ان كاع بزاف ديال في تيك توك، بزاف ديال الاخوان والاخوات، خبر عاجل ما خبر عاجل على حساب ال permis، ان المشكل ديال ال permis هنا في ايطاليا راه تحل، راه قريب غادي يتحل، كاين واحد النسبة كبيره. قلت اش غندير؟ ما تندير ارا نسول المعني بالامر اللي حط الخبر اول مرة واللي شارك في هذوك الوقفات الاحتجاجية في السفارة المغربية في روما وفي وزارة النقل الايطالية في روما. سولت الاخ فؤاد على هاد ال plan هكا ديالو سميتو، واش هاد الخبر صحيح ولا سميتو يعني ما منوش، باش ما نبقاوش نتسماو اننا خاصنا نديرو خبر باش نتسماو حنا دايرين خبر، باش نربحوا على ظهر عباد الله المشاهدات وداك التخربيق. انا بعدا كاين داكشي خطاني، ما كنحملوش، ضميري كيعذبني. كما قلت لكم سولت الاخ فؤاد في الواتساب. كملوا الفيديو حتى الاخر وغتشوفوا غتسمعوا ال audio ديالو اللي رسل ليا من A حتى ل Z اشنو اللي قال. هذا الشيء اللي كاين، نتمنى يكون يعني vrai نيت هذاك الشيء 100%. غادي يوقع ان شاء الله، يعني يكون نيت حل نهائي. نتمنى من الله يكون نيت حل نهائي لهذا المشكل ديال la patente. هادشي اللي كان الاخوان. نتمنى اي واحد تفرج الفيديو هذا يدير لي متابعه الحساب، باش فيما كان شي خبر ان شاء الله كيهتم بالجاليه المغربية هنا مقيمة بايطاليا يستافد منه ونستافدوا جميعا. هادشي اللي كاين والسلام عليكم. متابعه الحساب الله يرضي عليكم ونهاركم سعيد. تصنتوا ال audio. السلام عليكم خويا مروان، كي داير؟ لاباس عليك؟ بخير؟ المهم الحمد لله والشكر لله. يعني كان عندنا داك المشكل كما عاودت لك وكما سمعتي، المشكل ديال ال permis، وكان دائما كنقولوا المشكل في المغرب، المشكل في الطاليان، يعني المغرب كيتماطل، الطاليان كتماطل، وكنا عشنا واحد الظروف، واحد العذاب ديال الوقفات اللي كنا كنهبطوا حتى روما وكنديروهم. فالحمد لله ونشكروه، يعني السيد اللي كاين في وزارة النقل الايطالية، وقلت للاخوان كاملين اللي كيتيقوا فيا، يعني ما يمكنش انا غادي نخرج واحد الهضرة او واحد الكلام وانا كنتحمل المسؤولية ديالي. كنقول لهم هذا الكلام من وزارة النقل الايطالية، يعني لو ان انسان يعرف بان الكذوب، يعني كنقول انا الكذوب، راه من الحق ديالو انه يمشي يشد ال audio ديالي ولا الفيديو ديالي ويمشي يدفعهم ويدير déclaration بيا انا، يقول لهم هذا السيد هذا راه كيتهم يعني بالفالسو هذه الوزارة هذه بانها قالت لي وتكلمت معاه، لان احنا عندنا المكالمات وعندنا الرقم ديال السيد وعندنا carte visite ديالو وعندنا كل شيء في وزارة النقل الايطالية، هو اللي استقبلنا اخر الوقفات اللي درنا. فهذا السيد هذا في الاول كان قال لنا بان كان يعني وزارة الخارجية الايطالية كدارس مع وزارة المالية والاقتصاد، يعني اش غادي نقول لك، يعني التمويل ديال هذا الملف هذا. هذه شحال هذه، نهار الجمعة انا اتصلت بالسفاره المغربية وهضرت مع السي القاسمي، وقال لي السي القاسمي بانه هو راه راسل وزارة الخارجية المغربية او وزارة الخارجية الايطالية عفوا، وكيتسنى بانهم يعطيوه واحد الموعد. انا ملي سمعت السي القاسمي قال لي ديك الهضرة عاوتاني اتصلت بالسيد اللي كاين في وزارة النقل، فانا قلت له الهضرة اللي قال لي السي القاسمي، والسي القاسمي هضرت انا وياه بزاف ديال المواضيع، فانا قلت ليه المواضيع اللي تناقشنا وكل شيء. فقال لي السيد، قال لي شوف حنا الناس كنخدموا، لو ان بغينا نتماطلوا، لو ان بغينا ما نديروش الخدمة ديالنا، حنا هاد ال permis الجديد ما نعترفوش به، يعني باقي الاول ما نعترفوش به، يعني صافي، ولكن حنا بغينا نعاونوكم، نعاونوا الناس اللي مضطرة وداكشي. حنا راه خدامين في هاد الملف هذا، وحاليا الملف تسالى، يعني الملف تحبس، يعني تكمل، يعني ما بقاش خاصها شي ورقة من المغرب ولا شي حاجة. قال لي حاليا. يعني وزارة الخارجية الايطالية كتدرس، اسمع هذه مزيان اخويا، كتدرس يعني الموعد ديال اللقاء بين المغرب وايطاليا باش يجيو يديروا ال conferma ديالهم، باش يجيو يديروا ال signatura ديالهم. صافي، هذا هو اللي كاين، يعني الجديد اللي كاين هو هذا. واي واحد دابا يعني كنشوفوا شي وحدين خرجوا فيديوهات يقول لك عطينا المصدر اللي ما عندكش وثيقة رسميه، فهاد الناس هادو لان انا ما اتصلتش بهم. ملي سمعت الخبر انا مع 4 العشيه، سمعت وفرحت وبكيت بكل صراحه، وقلتها للناس، وخرجت واحد الفيديو قلتها للناس باش نفرح المغاربة كاملين لا في الطاليان لا في المغرب. وش ما غاديش نكذب عليك، يعني التليفون ما سالاش من البارح، هو الصونيطات كيسونيو واش بصح ماشي بصح، راه سمعنا فلانه خرجت فيديو، سمعنا هذا. انا ما كيهمنيش، لان الوقفات اللي كنا كنديرو كنتعذبوا حنا. اما الوحدة اللي كنشد البيرو ديالها وجالسه وكدير داك الجوالات وسميتو، حنا ما كنديروش داك الجوالات في تيك توك، حنا ما باغيين لا فلوس لا والو في تيك توك، حنا بغينا ال permis يتبدل. انا قلت لهم الكلام اللي كنقول لكم هو هذا، وانا كنتحمل مسؤوليته. اي واحد يشد ال audio ديالي ويمشي يدعيني ويقول له هذه الهضرة هذه، بان راه الكلام اللي خرج من وزارة النقل الايطالية ماشي شفرته، الكلام اللي خرج من وزارة النقل الايطالية، والسيد هو اللي استقبلنا النهار ديال الوقفه، هو اللي عطاني يعني النمرة ديالو الخاصه، وما كناش غير بوحدنا في الطبلة، كانوا معنا ناس وحدين اخرين، وكلهم شافوا بان السيد قال لي ها هو الرقم باش تتصل بيا. يعني هذا هو اللي كاين اخر، كلام صحيح 100%. اللهم يسر الامور، بقات لنا والو ان شاء الله ويتبدلوا البيرميات. مرحبا خويا.